أقيموا بني أمي صدور مطيكم، فإني إلى قوم سواكم لأميل. فقد حمت الحاجات والليل مقمر، وشدت لطيات مطايا وأرحل. وفي الأرض منأ للكريم عن الأذى، وفيها لمن خاف القلى متعزل. لعمرك ما في الأرض ضيق على امرئ سرى راغبا أو راهبا وهو يعقل. ولي دونكم أهل نسيد عملس، وأرقط زهلول، وعرفاء جيأل. هم الأهل لا مستودع السر ذائع لديهم، ولا الجاني بما جر يخذل. وكل أبي باسل، غير أنني إذا عرضت أولى الطرائد أبسل. وإن مدت الأيدي إلى الزاد لم أكن بأعجلهم، إذ أجشع القوم أعجل. وما ذاك إلا بسطة عن تفضل عليهم، وكان الأفضل المتفضل. وإني كفاني فقد من ليس جازيا بحسنى، ولا في قربه متعلل. 3 أصحاب فؤاد مشيع، وأبيض إصليت، وصفراء عيطل. هتوف من الملس المتون يزينها، رصائع نيطت إليها ومحمل. إذا زل عنها السهم حنت كأنها مرزأة عجلا ترن وتعول. ولست بمهياف يعشي سوامه، مجدعة سقبانها وهي بهل. ولا جبأ أكهى مرب بعرسه، يطالعها في شأنه كيف يفعل. ولا خرق هيق كأن فؤاده، يظل به المكاء يعلو ويسفل. ولا خالف دارية متغزل، يروح ويغدو داهنا يتكحل. ولست بعل شره دون خيره، ألف إذا ما رعته اهتاج أعزل. ولست بمحيار الظلام إذا انتحت، هدى الهوج للعسيف يهماء هوجل. إذا الأمعز الصوان لاقى مناسمي، تطاير منه قادح ومفلل. أديم مطال الجوع حتى أميته، وأضرب عنه الذكر صفحا فأذهل. وأستف ترب الأرض كي لا يرى له، وعلي من الطول امرؤ متطول. ولولا اجتناب الذام لم يلف مشرب، يعاش به إلا لدي ومأكل. ولكن نفسا مرة لا تقيم بي على الذام، إلا ريثما أتحول. وأطوي على الخمص الحوايا كمن طوت، خيوطة ماري تغار وتفتل. وأغدو على القوت الزهيد كما غدا، أزل تهاداه التنائف أطحل. غدا طاويا يعارض الريح هافيا، يخوت بأذناب الشعاب ويعسل. فلما لواه القوت من حيث أمه، دعا فأجابته نظائر نحل. مهلهلة شيب الوجوه كأنها قداح بكفي ياسر تتقلقل. أو الخشرم المبعوث حثحث دبره، محابض أرداهن سام معسل. مهرتة فوه كأن شدوقها شقوق العصي كالحات وبسل. فضج وضجت بالبراح كأنها، وإياه نوح فوق علياء ثكل. وأغضى وأغضت واتسى واتست به مرامل عزاها، وعزته مرمل. شكا وشكت
ثم ارعوا بعد وارعوت، ولا الصبر إن لم ينفع الشكو أجمل. وفاءت بادرات وكلها على نكض مما يكاتم مجمل. وتشرب أساري القطى الكدر بعدما سرت قربا أحناؤها تتصلصل. هممت وهمت وابتدرنا وأسدلت، وشمر مني فارط متمهل. فوليت عنها وهي تكبو لعقره، يباشره منها ذقون وحوصل. كأن وغاها حجرتيه وحوله أضاميم من سفر القبائل نزل. توافين من شتى إليه فضمها كما ضم أزواد الأصاريم منهل. فعبت غشاشا ثم مرت كأنها مع الصبح ركب من أحاضة مجفل. وآلف وجه الأرض عند افتراشها بأهدأ تنبيه سناسن قحل. وأعدل منحوضا كأن فصوصه كعاب دحاها لاعب فهي مثل. فإن تبتئس بالشنفرى أم قسطل لما اغتبطت بالشنفرى قبل أطول. طريد جنايات تياسرن لحمه، عقيرته لأيها حم أول. تنام إذا ما نام يقضى عيونها حثاثا إلى مكروهه تتغلغل. وإلف هموم ما تزال تعوده عيادا كحم الربع أو هي أثقل. إذا وردت أصدرتها ثم إنها تذوب فتأتي من تحيت ومنعل. فإما تريني يا ابنة الرمل ضاحيا على رقة أحفى ولا أتنعل، فإني لمولى الصبر أجتاب بزه على مثل قلب السمع والحزم أنعل. وأعدم أحيانا وأغنى، وإنما ينال الغنى ذو البعدة المتبذل. فلا جزع من خلة متكشف، ولا مرح تحت الغنى أتخيل. ولا تزدهي الأجهال حلمي ولا أرى سؤولا بأعقاب الأقاويل أنمل. وليلة نحس يصطلي القوس ربها، وأقطعه اللاتي بها يتنبل. دعست على غطش وبغش وصحبتي سعار وإرزيز ووجر وأفكل. فأيمت نسوانا وأيتمت إلدة، وعدت كما أبدأت والليل أليل. وأصبح عني بالغميصاء جالسا فريقان مسؤول وآخر يسأل. فقالوا لقد هرت بليل كلابنا، فقلنا أذئب عس أم عس فرعل. فلم تك إلا نبأة ثم هومت، فقلنا قطعت الريع أم ريع أجدل. فإن يك من جن لأبرح طارقا، وإن يك إنسا ما كها الإنس تفعل. ويوم من الشعرى يذوب لوابه، أفاعيه في رمضائه تتململ. نصبت له وجهي ولكن دونه، ولا ستر إلا الأتحمي المرعبل. وضاف إذا هبت له الريح طيرت لبائد عن أعطافه ما ترجل. بعيد بمس الدهن والفلي عهده، له عبس عاف من الغسل محول. وخرق كظهر الترس قفر قطعته، بعاملتين ظهره ليس يعمل. فألحقت أولاه بأخراه موفيا، على قنة أقعي مرارا وأمثل. ترود الأراوي الصحم حولي كأنها عذارى عليهن الملاء المذيل. ويركضن بالآصال حولي كأنني من العصم أدفى ينتحي الكيح أعقل.